مرحبا، حبيت اعمل فيديو سريع. هلا عم جيب ولاد اختي من هون. هيدي ضيعة كتير حلوة، هونيك في طاولة بينج بونج. انا كنت كتير العب بينج بونج لانه الوحيد اللي كان فيني العبها. ها شجرة اكيدني. هديك المرة، ها تاني مرة بجي لهون. هون هيدي الفسحة كتير عجبتني، بيت قديم كتير حلو. هون في عريشة بس يابسة، هون كله جنينة. هن هلأ فوق، بعد في شي ربع ساعة تلت ساعة، بس كتير حلو الواحد هيك يتمشى بالطبيعة شوي، يحكي مع ربه. هودي كمان شجر الزيتون، رب يسوع كمان كان يروح على جبل الزيتون. هيدا درج كمان. بحب هيك أجواء. هون حجر. شوفوا ملا سطيحة. وهون كمان زارعين قصص. حلو هيدا البيت، عنده جنينة وهيك بتحسوه مثل ما حدا بيتعاطى معه. بحب أنا هيك. هونيك في بيت modern، يعني هيك بصير في مزيج بلبنان بين ال modern وبين traditionnel. حبيت هون كله قلوب راسمين. أنا جايبة هلأ كتاب صلاة، عم فكر صلي بهالوقت لكانوا خلصوا. هودي شو؟ هودي توت، شجر توت، شو حلوين. سبحانك يا الله. هيدا كمان بيت، هون في استوديو كمان شغل. عاملين كمان قاعدة بس شكلهم قاموها. شوفوا الهوا، هيدا الهوا شوي بيأذيني، بس ما بدي اقعد بالسيارة. شوفوا كم نوع شجرة. هيديك الشجرة ما بعرف شو بيسموها. هونيك في شجرة حامض باينين علي صغار. هن جوا بعدهم. هيدا الحي كتير رايق، بس كاتبين هونيك في كنيسة، بس ما بقدر اطلعها مشي، في طلعة قوية. البيت كمان مهضوم، في كمان جاردينيا. بس حرام يكبوا هيك هون وسخ، عن جد حرام. لمحت محل هون عتيق مبين، وهيدا كمان عامل زخرفة هون، design. بتعرفوا هيدي السيارة كانت تعجبني كتير، كان عمري 15 سنة، كانت امها لرفيقتي عندها منها توصلها على النادي واستحليها. هيدي شيفروليه على فكرة، وانا كنت بدي اجيب شيفروليه بس قال لي بيي قطعها غالية ما بتتوفر. سبحان الله، بعدها بتعجبني بس مش مثل قبل. حفرت هلا حرف اسمي وصليب اكيد. هيدي اسمها بيت مري. يلا انا رح سكر. لك شو سلبي هالطريق. وهاي كمان. وهون شوفي العذراء والشربيل.